يا عبد الله، عبد الله غسال الكلاب، راك عرفت روحك شكون. عبد الله نقولها لك ليك ولصحابك، على بالك كي تخلطت في حسين جناد واش يحب يقول؟ اللي قرب للنار واش يصرالو؟ ينحرق. ما عس روحك مليح. حسين جناد اللي خلط فيه راح بيك بصحابك، لان واش عندي عليكم دواسه انت وصحابك، الدواسه تاعكم اللي عندي لو كان نبدا نجبد فيهم على بالك باللي مخك يحبس. عبد الله غسال الكلاب، عبد الله دروازي، على بالك باللي الدم تاعك اللي يمشي في ال corps تاعك، على بالي بفصيله الدم تاعك ولا ما على بالكش؟ الدم تاعك AB positif، الدم اللي يمشي في ال corps تاعك نعرف الفصيله تاعو AB positif، تقدر تكذبني؟ اذا ما كان لا تحاول منا وحسين جناد ودار وقال وعمل له منايا، شوف حوايج اخرين التها فيهم. هذه نصيحة نعطيها لك، ماكش صغير عبد الله. اليوم شحال رانا؟ le 6 افريل. انت اليوم قفلت 53 سنة وشهرين بالضبط، تقدر تكذبني في هذه؟ اليوم في عمرك 53 سنة وشهرين، عيب يا صاحبي. 53 سنة مازلت تشطح ودير في ديك السينما وتهدر في الناس وما عارف واش، احشم شوية. السي حمد والحاجة عثمانية، ما كان نذكروا الاسم، عند بالهم جابوا راجل. 53 سنة في عمرك مازلت تشطح ودير في السينما، عند بالهم وليدهم راجل. خليني نجبد الدواسه عبد الله، نجبد لك واحد الدواسه انت نسيتهم، انت نسيتهم، ماني متاكد بلي انت ناسيهم. نجبدهم لك المخ تاعك يحبس، وانت ماشي ندخل لك les 18 متر، قادر ندخل لك les 6 متر نهبلك. مازال تهضر على حسين جناد، تحب نلحق لك اللومه، لومه اش كان نروحوا بعيد، والسي محمد لومه والحاجة شاوش، لا داعي باش نروحوا للاسم. هذه الامور اللي انا نقول لك فيهم تعرفهم غير انت، ما يعرفهم حتى واحد. اذا نحشم شوية عبد الله، بركة ما دير في السينما ودير في التبهدايل. راك والفت دير des vidéos حسين جناد حسين جناد باش تطلع les vues، باش يطلعوا les vues عندك وتدخل دراهم. شوف حاجة اخرى تلها فيها، لانك كون تزيد تعاود واش راني ذكرت لك، عطيتك غير شوية حوايج خفاف هكذايا. نجبد لك واحد الامور راني نقول لك انت نسيتهم، دواسا كحلين تاوعك نجبدهم. عبد الله دروازي غسال الكلاب، هذا اخر انذار لك.